السلام عليكم الخوت. هما الخوت هادو هما الطيور ديال روزيلا. هما تبارك الله، اللهم يسر الامور، راهم بيضين. هاد الطيور اخويا كيخدموا على عامين، خاص تكون عندهم عامين في العمر ديالهم وما فوق. حتى هما كيولدوا تبارك الله، كيفرخوا، اللهم يسر. بالنسبة للصناديق اخويا راه كضرب لهم صناديق، هذوك الصناديق راه مصايبهم انا الخوت. وبالنسبة للماكله اخويا، الزوان طويل، الزوان مكركب، زرع الكتان، خرطان، كالسيوم، فيرشيفيت. ايوا اخويا وكتهلا في الطويرات ديالك، من بعد راه كيخدموا. مالو اخويا طويرات ديال روزيلا، وكدير لهم اللعيبة فاش كيدوشو، علقهم اخويا وعطيهم شوية اتساع، راه كيخدموا الطويرات اللهم بارك. اما يلاه جبناهم دابا راه عندهم شي شهر ونص، مبيضين. ايوا الخوت تهلاو. دابا داك راه دخل دوش راسو، داك الطوير راه داك الذكر دخل دوش راسو. هادو شامو الخوت راه مبيضين اللهم بارك. ايوا راه قلنا اخويا الكالسيوم والماء ديالهم، فيرتيفيت باش كتوجدهم، الخرطان، كالسيوم، سيبيا، الزريعه، اللهم بارك. راه ما نهضروش على هاد الطويرات هادو، تما من احسن الطويرات الخوت هادو. هما هاد الطويرات ديال روزيلا الخوت، وتبارك الله راه تما كينتجو، راه هادو تما مبيضين ليا عاوتاني. وتهلا اخويا وعلقهم وعطيهم شوية ديال الاتساع، وكيخدموا الطويرات اخويا. راهم هاد الصنين قادر مصايبهم انا الراس، عطيهم شوية الباطي، وتبارك الله عندهم مناعة زوينة تبارك الله. الطويرات عندهم مناعة زوينة، كيصبروا احسن من الكلبسات هادو الخوت، ماشي. هادو شامر الخوت راه فيهم طفرات اللهم بارك، فيهم طفرات. واخويا الانسان اللي تهلا وعرف كيفاش يخدم الطويرات راه كينتجو تبارك الله. هادشي اللي كاين الخوت. واللوينات ديالهم راه بحال القوس قزح تبارك الله. ما كتشوفش فيرتيفيت اخويا، راه كتخدم معاهم فيرتيفيت ولا نيكتون ولا فيرتيفيت، وتهلا فيهم اخويا راه كينتجو تبارك الله، راه مبيضين هادو شامة اللهم يسر. بالنسبة للعمر الخوت راه باينة، راه فهمتي عامين راه كيبداو يخدموا الطويرات، وتما راه كيفرخوا تبارك الله، اللهم يسر الخوت. هما هادو الخوت راه الطويرات تما زوينة، ننصحكم بهم، لازم يتوكل على الله ويكون الخير الخوت، فهمتي. لازم يشري حاجة ويتوكل على الله ويعرف كيفاش يخدم، ماشي فراخ تجيبهم مصوتين وتحطهم وتقول باغي تخدم. خاصك شي حاجة تجيب شي حاجة زوينة qualité وتوكل على الله اخويا، والله راه ييسر لك الامور ديالك اخويا. الله ييسر لكم امور الخوت، والله يسهل عليكم.